جاب الجاب. قهوة في شباب. واش جاب الجاب. للعيلة والحباب. كي ندخل supermarché اروما direct نمشي. وانا يا باش نفطن اروما بكاس معمر. ندي المقديمة معايا عرومة صباح وعشية. انا تخلويني هي نشربها انا والحباب. Le prix ديالها هايل، تحضيرها سهل. السلام عليكم خوتي وخواتاتي في فيديو جديد. الفيديو تاع اليوم راح ندرسوا ظاهره عالمية واللي هي ظاهره القهويين، نشوفوا فيديوهاتهم ال bizarre ونديروا عليها réaction. So بلا ما نطولوا دير j'aime، abonner، الانستغرام تاعي لتحت. كمل la vidéo الاخر، اليوم شبعه ضحك و let's go. ديروا لي abonner، ديروا لي abonner، ديروا لي. كيما على بالنا كامل غيدخل الصيف، عندك بلاصة واحدة تقدر تسولاجي فيها واللي هي البحر، تفوت على خاطرك وتنسى الهموم تاع العام كامل. Mais هذو الصوالح تقدر ديرهم اذا كنت عايش في بلاد à part دزاير، parce que على بالك وعلى بالي وعلى بالنا كاع واش راه يستنى فيك في البحر. كائن خطير يدعى بالقهوي. الكائن هذا يعيش على ضفاف القهاوي والسانتيفيات، انسان يدبر ويعيي ويحاسب الدنيا غير لاكوست وبنات. واللي ما يعرفش واش معناها قهوي ارواح تشوف خويا العزيز، نعرفوا شنو تعريف القهوي. الناس لا تقول الناس انت قهوي، خويا انت اللي قهوي شو هو؟ الانسان هذا جاب لي ربي تهور، ومادام ما عجبوش الحال على القهويين يتسمى هو قهوي. لك تكون روجي تكون تعرف، كتكون كحال كيما هكا زعما قهوي ما تعرفش. لا لا، هذه كاع ما كاش منها. الناس كي يقولوا قهوي ما يقصدوش اللون ولا يقصدوا العقلية تاع الانسان. قادر تكون ابيض حليب mais قهوي في عقليتك. So ما تكوفش روحك خويا العزيز. قهوي شغل واحد يبهدل يعني. يبهدل كيما واحد يشطح هنا هكا شغل في النص. هذه هضرة شابة. هذا هو التعريف الصحيح تاع القهوي، هو اللي يرقص بلا اي سبة، تلقاه مريحة تحكمو الدودة هذيك ينوض يرقص وحده. ويا زعما الواحد الحمد لله يكون قهوي خير من يكون غوص، هاك فاهم؟ والله ما سمعتك. يكون قهوي خير من يكون غوص. هيا نضحكوا كامل هي. فيديو يحفزني اكثر باش نخرج من البلاد في اقرب وقت. ويا جدك واش راهم يديروا قهويين pro max يا جدك. ايوا اي انسان يقول لي راني نظلم فيهم، وش هذا يرحم بابا؟ اذا درت فيديو كيما هذا ودفعته في ال dossier تاع الفيزا غادي يقبلوه direct، وما تسقسينيش علاش. مخلين البحر كامل وجايين جهة العوائل تما يرقصوا ويتشاطحوا ما فهمتش على واش بدون اي سبب. ومن بعد كي تحكي معاهم يقول لك ما تحبوش زوالي ومنا، ما فهمتش واش دخل زوالي في قهوي. او ليك تاني تجمع تاع قهويين واحد اخر عندهم واحد الدودة تاع ambiance واعرة هاد القهويين. وليك الاخر تاني داير سحابه مليه. حافة المياه مكان خطر، يجول تحت سطح المياه حيوان مفترس كبير، حيوان مفترس يعيش على الأرض إنه ذكي. يقوم الذكور بالرقص والتمايل بدون سقوط لنيل إعجاب الإناث. إنه ذكي ولطيف ورشيق وخطر. إنه ليس تمساحا عاديا، إنه تمساح بيلوبونغ كينغ، وهو ذكر يبلغ طوله 5.5 أمتار، متمرس في المعارك ويسيطر على هذه المياه. يستعد التمساح لالتهام لقمته الشهية، لكن قبل أن يتمكن من الأكل يعود خصمه الصغير إلى مكانه. إنه تحد ضعيف يصده التمساح بسهولة، ثم حان وقت الافتراس. ما فهمتش علاه القهويين هذو تلقاه عام كامل مريح في الدار. لا entraînement لا والو. كي يجي للبحر يشوف زوج اناث ولا فايتين ملهيه، السيد يتحول يبدا يدير في الحركات القتالية بدون اي سبب. بديت نتاكد بلي القهويين يخمموا من بلاصة خلاف عقولهم، و la preuve على الهضرة نتاعي، انت كي تدخل باللبسه نتاعك ها les costumes، السيد مبين تعوم بها، واش المغزى من هذا الشيء اللي راك دير فيه؟ تلقاه انسان كبير في الثلاثينات ولا العشرينات ويدير في هذا الصوالح. وعلى بالي رايحة ناس تجيني كيما la vidéo اللي فات. تقولوا له البحر ماشي نتاعك باش تهضر ولا تحكم فيه. على بالي باللي البحر ماشي نتاعي والبحر تاع الجميع، mais باش توصل شغل تفسد المنظر وتبهدل بينا مع الجناس الاخرين، لا لا خويا، ماشي كيما هاك. راها كاينه عوايل تحب تسولاجي في البحر، شغل يجيو يريحوا منا، انت كي تدخل لهم في les parasols نتاعهم كيما هاك وتقعد دير في الحركات ومنا، واش الفايدة منها؟ راك ديرونجي في الناس كيما هاك. وباش نبين لكم باللي مانيش نهاجم فيهم، حاب ما ديرونجيش العوايل ومنا، روح للروشيات عوم بعيد، ماشي تجي عند العوايل تما وين يعوموا الدراري صغار تقعد تشبك في الرغوه تما بدون اي سبب. روح للروشيات وعوم كيما تحب، ما كاش لي ديرونجيك وما كاش لي ديرونجي تاني انت. كيما هاد la vidéo، شوفوها معايا. ما كانش حاجة غريبه، شغل راهم يعوموا في بلاصة شغل خاطئ العوايل ومنا، ما ديرونجاو حتى واحد، عليك normal. باش يبين لك بلي ال défaut ماشي فينا، شغل حنا رانا جايين ننصحو فيهم برك ومنا، شايف؟ هذه هي، وربي يهديهم ان شاء الله. نروحو نزيدو نشوفو فيديوهات ونديرو عليهم réaction. المشكلة الكبيرة أن هذه الفئة هي هاليك هاليك، اروح انت وقنعني درك باللي هذا الكائن هذا انسان normal، ليك كي داير فضائي يا جدك. حتى وإن نزلت إلى البحر بغرض الاستجمام والسباحة، فلا يمكن أن لا يشد انتباهك الكثير من الظواهر التي تجمع بين الغرابة والطرافة. وهذا واحد الروبورتاج لقيته، نشوفوه مع بعض ونديرو réaction. على من اختار جذع الشجرة هاته للنوم، ويبدو أنه كلف نفسه عناء إحضارها للشاطئ ليستمتع في هذا الجو وخلق ديكور خاص به. السيد مسكين كان راقد لقى روحه في روبورتاج. رغم صغر سن هذه الطفلة، إلا أنها تستغل أشعة الشمس أحسن استغلال. شفت الرغوة هذه اللي من مديورة هذه الجهة تاع البحر، مديورة les bébés صغار وبردوك، شايف؟ ماشي باش تجي انت تطلق حلاوتك وتقعد دير في الحركات الاكروباتية فيها، شبيك صاحبي؟ الحذر عند المشي، فالبطيخ في كل مكان وكأنك في حقل لهذه الفاكهة. للتوضيح، هي طريقة ابتكرها الجزائريون للتبريد. قال لك البحر دايرينو فريجيدار طبيعي، mais ما على بالهمش واش راه صاري في البحر. كاين اللي راه يخلي واحد الصوالح تم في البحر كيما احبابنا هذو. في هاي جبتها من البحر، معقول هاي خرية؟ لا لا والله sérieux خاوتي، ما ديروش الامان في البحر، surtout البحر اللي يعوموا فيه هاد القهويين. نروحوا نشوفوا دركا memes تاع بحر، let's go. قال لك علاه ما تروحش للبحر مع داركم، دارنا في البحر، هذوك مخلطينها تلقى خاوتك مروبلينها، هادي ما على باليش كلها راهي ترقص، يماك جايبه قصعه تاع لوبيا بسينه. راني نقول لك ليك ليك، هادو جايبين معاهم الكوزينة كاملة للدار. يا ودي البحر ماشي الدار. هم طيبين، هم جايبين كانون وما على باليش هم يطيبوا في الطعام. المزية هذو مراركه حصلوها فيهم، احنا خاطينا les Algériens. ويا جدك شهادة تصلي في البحر؟ لا لا ماشي كيما هاك. شو ليك ليك، دراري صغار يلعب وحدها وزيد تتشمخ بالماء هذاك، وقادر يكون هذاك الماء نجس. يا خاوتي ما راحش ندخل روحي ونفتي، اللي على بالو ولا ما على باليش يقولنا في les commentaires اذا هادي حلال ولا لا. لا لقيت واحد الفيديو اسطوري direct، العجلة الأسطورية ليك ليك، الحركات اللي راهم يديروا فيهم. لحقنا لفقرة نصائح خاوتي، راح نحاول نمد شغل حلول ولا نصائح ولا فاهم هذو القهويين. يا القهوي لبنا باللي البحر تاع الناس كامل، ميك شغل هذوك الحركات اللي راك دير فيهم ومنك شغل ما عندهم حتى فايدة، ماكش اللي راه يشوف فيك اصلا، بالعكس الناس راهي تقزز من واش راك دير. وكي نقولوا قهوي ماناش نقصدوا البشرة نتاعك، رانا نحكوا على العقلية نتاعك ومنا. على بالي كان ناس راح تفهمني غلط. المهم البحر راه مكان عائلي قبل ما يكون شغل مكان عشوائي، شايف؟ العفايس هادو اللي راك دير فيهم شغل هما اللي راهم يمدوا الصورة عليك، على انت. واش تكون. So حاول تمد صوره مليحة عليك، وهذه هي، ما عنديش راح نقول اكثر من هكا. la fin تاع la vidéo l'équipe، قدروا المجهود نتاعي في المونتاج والاخر ومنا، ودير j'aime، abonner، ال social media تاعي كامل تحت. ما تنساش تقول لي commentaire شباب ولا تقول لي فيه رايك على la vidéo، راح نحاول نحسن ديما وديما وديما على جالكم. Thanks everyone راه يدعم فيا، وهذا dédicace للشواكر l'Afrique، مقشرات سيفو وجماعه. نتلاقاو في الفيديو الجاي. Peace.